دير بالك تعتقد الله يعوفك، دير بالك، إياك أن تعتقد في لحظة من اللحظات الله يعوفك. لا والله، تفرج. أهلنا يقولون من الباب للكوثر فرج، من الباب للكوثر تفرج. تصور ما تخلص، وإذا رب العالمين بلحظة من اللحظات تتكسر كل هالقيود. وإلا أرجوك، شلون تتصور واحد ببطن الحوت؟ شلون راح يطلع؟ شلون راح يطلع؟ تخيل واحد ببطن حوت، حوت عظيم وتخوم البحار، شلون طلع رب العالمين؟ سؤال، شلون يعني؟ شلون يعني؟ شلون فرجت؟ شنو واحد يذبونه في البئر حتى يموت يا أخي وهو طفل صغير، شلون طلع؟ تدري شلون؟ ودى قافلة، حرف مسير القافلة كلها على مود يفرج عن من؟ يفرج عن واحد ببير. رب العالمين جابهم حتى يفرج عن واحد. نفس هذا العاش غريب صار ملك. فرجت لو ما فرجت؟ تفرج. فكاتب غربي لديه قصة قصيرة جدا جدا لطيفة، يقول: جلست على قارعة الطريق أبكي لأني لا أمتلك حذاءين، فابتسمت فجأة لأني وجدت رجلا لا يملك قدمين. شوف شلون يا أخي تفرج. ولسوف يعطيك ربك. شوف الآية هاي، عيشها يا أخي، عيشها، عيشها ويا روحك.